السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرا فيديو المنتظر للمطبخ. يلا بينا يا جماعة نشوف المطبخ بعد التغيير، بغض النظر عن الأخطاء. في ناس ما بتفهمش كلمة بغض النظر أو بيعدوها، ما بيركزوش فيها. يا جماعة كلمة بغض النظر يعني هنتجاوز، مش هنتكلم على البلاوي اللي في المطبخ، ولكن احنا هنتكلم عن ايه النهاردة؟ عن اني غيرت لونه، عملت اللون اللي انا بحبه. ثانية واحدة هغير لكم الإضاءة. فهنبدأ كده يا جماعة من البداية. هنا المدخل اهو، التلاجة. غيرت لون المطبخ من البني الأسطر للون الأوف وايت أو المايل للكريمي شوية. المقابض أنا اشتريتها من السعودية، أنا اللي جايباها يعني. ورجعت الرخام اخضر برضو زي ما هو. الرخام غالي جدا يا جماعة، وبعد ما تركب شفت شياكته. بعد التركيب مع الابيض ما توقعتش ان هو يطلع بالجمال ده. انا ما كنتش بحب لون الرخام دوت وهو على المطبخ البني، فكنت كرهاه، فكنت بتمنى ان انا اغيره. لا دلوقتي انا ما بتمناش ان انا اغيره، بالعكس جميل جدا. غيرت الارضيه، عملت السيراميك الشكل الباركيه، وزي ما انتم شايفين اللوك ككل شكله حلو وشيك وفخم. ف هكلمكم بقى ايه التعديلات اللي انا عملتها في المطبخ. اول حاجه الضرفتين دول، من اول ما المطبخ اتصنع ما كانش فيه الضرفتين الازاز دولت. عملنا ضرفتين ازاز اللي هي البابين، يعني البابين. انما دي كلها كانت موجوده زي ما هي، وكان فيها طبعا سبوتات لمبات، وكله زي ما هو كده. خلاص. تحت بقى كان درج صغير كده، ودرج طويل فيه اللي هو الميكانيزم ده، او اللي هو الستاند بتاع الزيوت. انا عملت له او طلبت تعديل ان يتقسم يبقى درجين علشان استفيد منه. فطبعا انا بعرفكم يا جماعة انه مش عملي خالص الرف بتاع الزيت ده، او بالنسبه لي انا على الاقل مش عملي، وعمري ما استخدمته خالص. فانا فضلت ان هم يكونوا 3 ادراج زي ما انتم شايفين. غيرت الحوض، اشتريت حوض جديد وخلاط جديد. طبعا برضو اتعلموا ان دي بلاش يبقى استخدامكم عليها كتير، لان مهما كان نوعه غالي نوعه فخم برضو بيجي مع الوقت الاستخدام لدي كتير بتبوظ. فانا جايباها للضروره فقط تبقى بالشكل ده، لو حبيت ان انا اغسل ارضيه، او ان انا ارش مثلا في اخر الحوض لو الميه مش واصله له، او ان انا استخدمها كمرش في حاجه يعني. طبعا الحوض بيجي معاه الجزء ده، دي بتتوسع وتتضيق. فطبعا عشان نبطل بقى نحط هنا فوطه ونحط عليها نكفي عليها المواعين، عشان انا ما فيش في المطبخ دوت غساله صحون، فدي كويسه جدا. اصفي عليها الحاجه بتاعتي وبعدين برجعها في الظرف. نشوف بقى من الداخل. هنا الضرفه ديت انا ما حطيتش فيها اي حاجه، احط فيها المعلبات والحاجات زي التونه، زي الصوصات، زي الحاجات دي. هنا طبعا لان الضرفه ديت يا جماعه مش معموله مطبقيه، فدي مش مفتوحه، فلذلك المطبقيه اللي تجيبيها تكون فيها درج طبق كده، صينيه كده تحت، علشان لو حطيتي الطبق مبلول ما ينزلش على الخشب، ومع الاستخدام يخرب يعني. جبت رف كده، الرف ده عندي من سنين، عملي جدا جدا. هتلاقي منه في هوم بوكس، هتلاقي منه في هوم سنتر، هتلاقي منه في ايكيا. ده بيبقى جميل جدا يا جماعه للكوبايات والحاجات دي. فدي تقسيمه المطبقيه عندي عموما. ولسه في برضو واحده فوق، بس انا كنت موديها البيت التاني. تحت الحوض معلش عفوا للصوت بتاع المفصلات يعني في، يعني دي ما علينا. جبت الرفوف اللي هي السودة دي من ايكيا، دي بتبقى 4 رفوف، بس انا قسمتها 2، استخدمت 2 هنا و2 هنا للمنظفات، وحطيت الاطباق البلاستيك دي هنا بس كده مؤقتا. المهم ان انا لميت الدنيا تحت الحوض، وحاطه الستاند ده من جوه كده، اعلق مثلا فوطه ولا حاجه، فوط المطبخ اعلقها فيها. الظرف دي
واحده احط فيها الزيت والخل ونازل منها الماسوره بتاعت الميه السخنه. دي ظرفه ازاز زي ما انتم شايفين كده. هنا طبعا انا عندي شفاط، الشفاط لسه هركبه، كان عندي من الاول اصلا بيتثبت هنا بس محتاج الكهربائي. والضرفه دي يا جماعه كان فيها مشكله من ساعه ما فصلت الجزء ده، ان ما كانتش الضرفه بتتفتح طول ما دي مقفوله، فكان لازم افتح دي الاول وبعدين افتح دي. المهم عملنا المقبض بالشكل ده علشان نقدر نفتح ديت في اي وقت كده. فما كانش فيه رفوف، عملت رف. هو طبعا خد الرف ده جابهولي منين؟ جابهولي من الضرفه دي. يعني هو يعني عشان يتصرف وكده، فخد الرف الاساسي اللي الشركه كانت عاملاه من زمان وقصقصه وعمل لي طلبي هنا. طبعا عمل لي الجنب ده باللي هي الحوامل بتاعته، اما الجنب ده حدفهولي على الرف اللي جنبه، يعني علقه على الرف اللي جنبه، يعني بيمشي الدنيا. الظرف اللي تحت برضو نفس الشيء ده، لان هنا كان في رف كبير جدا، كان في رفين حرف ال، واحد كده رايح على هناك حته واحده وتحت منه حرف ال، يعني هنا كان في رفين فوق بعض. هو بقى خدهم اتصرف بيهم، عمل لي رف هنا ورف هنا ورف هنا. بعد كده بقى لما حصل دروب وكده جم وصلحوا الاخطاء. كانوا سايبين طبعا الضرفه دي كانت مخلوعه، سابوها لي مكسوره، جم عشان يصلحوها فصلحوها لي، ركبوا لي المفصلات، ما بقتش بتقفل زي الاول، فلازم مفصله في موديل مفصله معين كده لازم يتجاب عشان الضرفه ديت ترجع تقفل على الوش، ما تدخلش لجوه كده، ما يبقاش بالمنظر ده يعني. فان شاء الله نبقى نشوف لها مفصله في السعوديه ولا حاجه. وكمان ركبوا لي الظهر بتاع المطبخ، ما كانوش مركبينه. هنا حطيت العلب الكبيره بتاعت الرز، الشعريه، اللسان عصفور، التوابل اللي هي الصحيحه. وهنا حطيت الاير فراير والعجانه، انا ما بيبقاش عليهم استخدام باستمرار، فحطيتهم هنا وطلبت منه انه يعمل لي الرف يكون اعلى من العجانه، وفعلا عملهولي اعلى من العجانه. وبرده نفس الشيء، ما علاش الرف اللي جوه، خلهولي نازل من تحت زي ما انتم شايفين كده. برضو خلوا بالكم يا جماعه في تفاصيل صغيره كده، تبقوا واقفين اثناء الشغل او يعني ما تستلموش الا وانتوا واخدين الحاجه اللي انتوا طالبينها بالظبط. اما بالنسبه بقى للفرن البلت ان، طبعا انا كان خلاص يعني اللي هو العلبه اثناء ما هي بتتقص وبتتصنع الطلب مني ان لازم النجار يجي يلاقي الفرن موجود ويبقى عارف المقاسات. اشتريت الفرن، صورت الكتيب بتاعه المقاسات بالظبط، الطول، العرض، العمق، كل حاجه، وخارج من بره الشفه اللي طالعه لبره طالعه كام سنتي، والدوران اللي من ورا قد ايه بس، وبعتها وكده. وبناء عليه المفروض ان هم هيعملوا لي العلبه. فطبعا الفرن جه اكبر بكتير، ما جاتش مقاس الفرن. ورجعنا الدرج ده على اساس بقى ان احنا هنعمل هنا بلت ان، يعني البوتاجاز الكامل وديته الشقه الثانيه تقفل زي ما انتم شايفين كده. طبعا المطبخ بتاعي كان زي المسطره، يعني ممكن يكون قديم وكده، ولكن مسطره فيهاش كلام يعني. بس حصل فيه ايه؟ احنا كنا بنسافر بنقعد بالشهور. البلاعه دي اعزكم الله كان الجيران اللي فوق لما موصلين على الماسوره الغساله الاوتوماتيك والبانيو، فلما كانوا بيعملوا صرف الغساله بينزل باندفاع، الماسوره ما بتتحملش فبترد الميه عندنا، فكانت الميه بتنزل تحت المطبخ وتقعد بالشهور راكده لحد ما تبقى تنشف. فبالتالي الوزره اللي تحت بتاعت المطبخ كلها عفنت عفن يعني وباشت وكده. فعملنا له تيوب الوميتال زي ما انتم شايفين، قلنا كويس، وبعدين بقى ايه نبقى نحط سيليكون وكده علشان يتحمل. طبعا تيوب معمول حاجه بتاعت شبابيك الوميتال، يعني مش هتتحمل. عايزه اقول لكم ان المطبخ من الاخر يعني هو منظر، هو من بره بس منظر، غير ان مقاساته بقى اختلفت. يعني ازاي؟ المطبخ احنا بنقول ايه، الحاجه لما بتكون شويه
ملخلخه مبهدله، يقول لك ايه فكها وركبها هتظبط. لا انا مطبخي بقى اتفك، ركب، زي ما بقول لكم كده من على الوش، يعني اللي هو انتوا شايفين بس من على الوش، انما من جوه طبعا يعني انا مش راضيه عن تشطيبه خالص. التشطيب هو زي ما انتوا شايفين اهو، انا شايفه الضرفه من بره هنا الدهان. هم حاولوا طبعا يعالجوا لي الموضوع ده. اللون الاساسي بتاع المطبخ بتاعي البني، ما علينا. طبعا كنت حابه جدا جدا ان هم يفنشوا، بما ان احنا مودين المطبخ عشان يتعمل له تعديلات، وان هو يتعاد تهيئته ويرجع مطبخ جديد لانج من بره ومن جوه. كنت حابه جدا ان هم يعملوا لي شرايط كده اللي هو الفينش بتاع الشغل، بس ما عملوش الكلام دوت. معلش يا جماعه، عفوا على الاصوات. فانا حبيت برضو افرجكم، انا هنا حطيت البلاستيكات دي والطاسات اللي هي ملهاش استخدام برضو قوي، برضو من ضمن الفينش مش واو طبعا. هنا ادراج المطبخ المفروض ان هم كانوا يغيروا المجرى بتاعتها وكده، قالوا لي لا احنا صلحناها، غيرنا الرمان بلي بتاعها وعملنا لها صيانه. حطيت التوابل فوق كده، بس في واحده جزاها الله خير قالت لي لا عشان لو حصل حراره من البلت ان خليهم في الدرج التاني وطلعي المعالق فوق، طالما انت كده كده عاملاهم نفس التقسيمه يعني. فدي التقسيمه بتاعت الفرن بتاعت المطبخ الاساسيه من زمان، فانا خليتهم عملوا لي زيها في الادراج التانيه. طبعا مش بنفس الستايل يعني، ولكن المهم ان هي نفس التقفيله عملوها لي. فحطيت المعالق الكبيره بالشكل ده. الدرج بقى التالت حطيت فيه البلاستيكات والحاجات اللي هي قطعات البيتزا، محضرات الطعام اللي هي بقى ايه الهاند بلندر والحاجات ديت، حطيت القطع بتاعتها هنا. الدرج الاخير برضو حطيت حاجات الاير فراير والحاجات برضو بتاعه العصاره الفواكه، المبشره، المطاحن بتاعه الخلاطات. بس يا جماعه، اما الضرفه دي انا قلت بقى خلاص انا عايزه انقل الكاتل تبقى محطوطه في الجنب ده معاها الشاي والسكر، اي شاي بقى وسكر زياده نسكافيه بتاع يتحط في الضرفه اللي فوقه، والمحضرات اللي هي الصغيره المفرمه الهاند بلندر الحاجات ديت محطوطه في الضرفه ديت هنا. يعني روقت الدنيا، حسيت الدنيا اتلمت معايا. هنا ديكور كده بس بسيط. فحبيت اوريكم المطبخ بتاعي بعد ما خلص. طبعا لما جم وركبوه التيوب اللي تحت ده او الشاسيه الالوميتال من ورا اتعمل يعني اطول من الخشب. الخشب كان الاول لازق في الحيطه، فلما جبت عليه الرخام طبعا اتبهدل وطلع عينه، فاضطرينا اننا نقص رخام من جديد والصاروخ يشتغل في البيت وقصص، لدرجه بقى ان هو خد الصاروخ ونزل تحت في قدام العماره وعملنا له توصيله كهرباء عشان يقص الرخام وعملهن. بصوا بقى دبل، دي كانت لازقه في الحيطه طبعا. طبعا المطبخ وانا بشتغل فيه ولا اي حاجه وانا بحط حاجات انا خايفه يقع، طبعا كان لازق في الحيطه هنا متركبه. بصوا ايديا ورا، بصوا يعني شيء مرعب والله، بس يعني ايه احنا نبقى حريصين جدا واحنا بنستخدمه. هما طبعا النجار قال انا ممكن اجي تاني واشوف انتوا عايزين ايه تاني. هو كان جه اول مره وطبعا حصل دروب كبير ورشوا لي المطبخ، رشوا لي المطبخ الخشب كله كامل، رشوه لي جوه البيت. العماره كلها اشتكت، 4 ادوار اتصلوا ببريم وبعتوا رسائل وهددوا ايه ده والروايح، وانا بصراحه كنت هموت من الريحه يعني. بس الحمد لله عدت على خير ومشيوا. فجم مره تانية بقى عشان ايه الرف اللي ما كانش موجود، الظهريه اللي ما كانتش موجوده يجيبوها ويظبطوها ويصلحوا لنا الدنيا. ف يعني ده يعني مش انه هو اتكمل بس بالموجود، يعني على قد الموجود يعني، او تقدروا تقولوا اتعمل على قد الامكانيات اللي موجوده. يعني كشكل كلون، اللون اللي انا بحبه جدا مع الرخام مع الارضيه، يعني اداني اللوك اللي انا عايزاه.
اللوك اللي انا عايزاه. انما من الداخل بقى يعني حدث ولا حرج. فالحمد لله على كل حال. طبعا ابو ريم حلف ان مفيش ولا مسمار هيتدق، ولا مطبخ هيتخلع ويتعمل فيه حاجه تاني، ولا منشار هينشر حاجه. والفرن خلاص احنا شلناه الريم. ربنا يا رب كده يفرحني ببناتي يا رب، واشيل عيالهم وعيال عيالهم يا رب. فشلته لها خلاص في جهازها. لما تيجي بقى تفصل مطبخها بالسلامه لما تتخطب وتتجوز ان شاء الله، ساعتها يبقوا عاملين حساب حجم الفرن بالظبط. اما بالنسبه لهنا، انا طبعا وديت خلاص المطبخ في الشقه الثانيه، البوتاجاز في الشقه الثانيه. ولما نفصل مطبخ جديد باذن الله هيتعمل حواليه. اما هنا هنشوف فرن مناسب للحجم ده بالظبط. وكمان لازم يتفتح من تحت ومن الظهر، عشان شركه البوتاجاز نفسها عمرها ما هتركب فرن الا لما يكون له التهويه بتاعته. حتى شركه الغاز عمرها ما تيجي توصل له الغاز غير وهو معمول له التهويه المناسبه بتاعته. طبعا هنا الرخام المطبخ كان طالع لبره، فالرخام بقى اقصر من الظرف، فبتاع الرخام اتصرف. وبرده نفس القصه اتعملت هنا، زود لنا رخام ورا عشان يلم لنا. يعني المطبخ ده من الاخر اللي لمه الرخام، يعني بتاع الرخام الله يبارك له هو اللي جه بقى قام لمم لنا اللخلخه كلها بالرخام. بس يعني نيجي بقى بعد كده الله اعلم بقى ده يقع بسبب التيوب اللي فوق دي، هتقع بسبب ان هي متعلقه كده على الهواء. مش عارفين حاجه، مش فاهمين حاجه. طبعا لسه ما جابوليش السبوتات اللي كانت موجوده في المطبخ. انا كنت يعني قبل والله ما يتشال المطبخ بيوم بالظبط انا كنت عامله سبوتات جديده تماما ولمبات جديده ولد بقى وحركات وثلاث الوان وبتاع. فهم تقريبا هناك بقى في الورشه وكده الحاجات دي ضاعت على جنب، هيدوروا لي عليها باذن الله ويبقوا يجيبوها لي، وابقى اعمل الاضاءه بتاعه المطبخ. وان شاء الله الكهربائي هيبقى يجي يعمل لي ليد بقى ورا. ودي طبعا ما كانتش موجوده، انا كنت طالبه ديت برده من ضمن تعديلات المطبخ دي عشان تبقى تكمله لدي، لان المطبخ زي ما انتم شايفين كل البرواز ده نازل او الفرنتوره ديت، فكان ناقص بس يتعملوها لي. بس يا جماعه، فان شاء الله مع الاضاءه برده لما تتركب هتبقى حلوه وهتبقى شيك قوي. فتحسوا ان المطبخ برده راق كده ونور وبقى اجمل من الاول. يعني هنا مع الاضاءه اللي هي الابيض بس، هنا بقى مع الاضاءه الاصفر. الناس اللي كانوا مستنيين فيديو المطبخ انا هنا نزلته لكم علشان ايه تشوفوا اللوك قبل وبعد. انا كنت بحب اللون البني جدا جدا، بس انا خلاص يعني زهقت بقى عايزه اجدد يعني. وبما ان الخشب في الاساس خشب ارو، فما كنتش حابه بصراحه ان انا اجدد واجيب حاجه من الحديثه اللي موجوده دلوقتي، لان انا بحترم جدا الارو وبحب الموديل الكلاسيكي زي ما انتم عارفيني يعني. فطبعا اللي انتوا تستفيدوه من الموضوع او ايه اللي انتوا تتجنبوه، تجنبي ان انت تفصلي المطبخ قبل ما تكوني جايبه الفرن البلت ان او البوتاجاز او التلاجة، او تخرمي مثلا في رخام قبل ما تبقي عارفه انت هتحطي مسطح بلت ان مقاس كام. يعني اجهزتك تكون موجوده قبل ما تفصلي المطبخ، سواء خشب او كلادنج او اتش بي ال او يوفيلات او اي حاجه. اجهزتك تكون موجوده قبل ما تعملي المطبخ بتاعك علشان تتجنبي اي مشكله تحصل زي كده ما حصل لي في موضوع الفرن. يعني رغم ان انا بعتلهم المقاسات بالظبط وهم هيبداوا يشتغلوا في الرف ده، الا ان برضو الفرن جه طالع لبره، يعني اللي هو لازق في الحيطه وطالع لبره كمان. فاجيب له منين تهويه؟ لازم له مواصفات في التركيب. بس يا جماعه، فده كان الفيديو بتاع المطبخ، يا رب يكون عجبكم، واشوفكم بقى بفيديو جديد. وان شاء الله الفيديوهات اللي جايه احلى واحلى واحلى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.